Salam alaikum, Inch'Allah كامل تكونوا bien. مرحبا بكم معايا في une nouvelle vidéo. Alors comme toujours مع les recettes سهلين البنان والبوكو بلوس les recettes الناجحين. اليوم راح نبارطاجي معكم ان شاء الله هاد لو بون غاتو او شوكولا وحيكون مورينغي تاني كي داخل فيه صوص تاع الشوكولا ولا مورينغ من الفوق كيما راكم تشوفوا فيه. لا بريباراسيون تاعو بزاف سهله، لي زانغريديون تاعو ماشي حاجه كبيره والبنه تاعو بزاف هايله. فوالا كيما راكم تشوفوا فيه حيكون بريزونطابل كيما قلت لكم يجي تانيك بزاف بنين. هكذا بلا ما نطول عليكم نروحو نكتشفوا كيف لا بريباراسيون اي لي زانغريديون. بسم الله نبداو بلي زانغريديون تاع لا جينواز. عندي هنايا 4 حبيبات ولاد الدجاج يكونوا دافيين. هنايا نحتاجو 400 غرام 400 غرام تاع فارينه. هنايا عندي 280 غرام 280 غرام تاع السكر. نحتاجو هنا تانيك 180 غرام تاع كاكاو 180 غرام كاكاو. هنايا عندي 250 مليلتر تاع الحليب 250 مليلتر تاع الحليب. نحتاجو هنايا تانيك 30 مليلتر تاع الزيت 30 مليلتر تاع الزيت، رشه تاع الملح. هنايا عندي مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني، وهنايا عندي باكي ونص تاع لا ليفور شيميك خميره الحلوه. بالنسبه لهاد المقادير والغراماج راني رايحه نخليه لكم كامل في لابار دانفو، نخليه لكم كامل في صندوق الوصف. الوغ بسم الله نبداو لا بريباراسيون تاع لا جينواز. هنا كيما شفتوا معايا في الريسيبيون ندير 4 حبيبات ولاد الدجاج. سي تري امبورطون لي زو تاعكم يكونوا دافين، ما تستعملوهمش وهما باردين. نضيف عليهم هادوك 280 غرام تاع السكر، فوالا. نزيد عليهم هذيك الرشه تاع الملح باش لا جينواز تاعنا ما تجيناش مسوسه وصامته، ونزيد عليها هذيك مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني. هكذا نبداو نخلطو كامل هاد لي زانغريديون تاعنا بالباتور، نطلعوهم بيان بالباتور حتى نشوفو لاباري تاعنا ولات لا كولور تاعها بلونش حتى يبيض لنا الخليط او ميم طون يدوبلا لو فوليوم ديالو. بسم الله توجور نبداو بلا بروميير فيتاس. كي تخلطوا لكم بيان لي زانغريديون تزيدوا في لا فيتاس. بعد ما خلطت بيان هاد لاباري ديالي وكيما شفتوا معايا لا كولور تاعها ولات بلونش و لو فوليوم تاعها زاد، هنايا راني رايحه نزيد هادوك 30 مليلتر تاع الزيت، فوالا. ونزيد نضيف عليهم تانيك هذيك 250 مليلتر تاع الحليب، فوالا. توجور نضربوهم بيان بالباتور هكذا باش ينسجموا لنا بيان لي زانغريديون تاعنا. بعد ما خلطت هنايا لي زانغريديون تاعي بيان، هذاك السكر مع ولاد الدجاج ولا فاني وضفت عليهم هذاك الزيت مع الحليب، لازم تضربوهم بيان بالباتور. هنايا راني راح نزيد هذيك 180 180 غرام تاع كاكاو، لازم يكون مغربل. انا الكاكاو ديالي غربلته الافونس. هنا كيما راكم تشوفوا معايا هذاك الكاكاو خلطته غير بلو مانويل. في هذه المرحله هذه نحبسوا لو باتور، فوالا ضربوه بيان غير بالفوي مانويل حتى ينسجم مع هذوك لي زانغريديون الاولين. هنايا نبدا نضيف في الفارينه، نضيفها اون دو فوا، ندير الكميه الاولانيه، نزيد معاها هذيك الخميره تاع الحلوه لا ليفور شيميك، وتوجور نخلطو غير بلو فوي مانويل حتى تتخلط لنا بيان لا بروميير كونتيتي تاع لا فارين باش نضيفو لا كونتيتي دوزيام. نخلطوها بيان غير بالفوي. بعد ما خلطت لا بروميير كونتيتي هنايا راني رايحه نزيد الكميه الثانيه كيما شفتوا معايا قسمتها اون دو، وتوجور نكملوا نخدموا غير بالفوي مانويل حتى تنسجم لنا بيان هاد لا فارين وتدخل كامل مع هاد لي زانغريديون. انايا اليوم عطيتكم هاد لا ريسيت تاع اون جينواز توت سامبل تاع لي غاتو بور تو لي جور كيما نقولوا لي غاتو ساهلين تاع كل يوم. عندي بزاف لي ريسيت وبزاف لي تكنيك في لي جينواز في لي ريسيت تاع لي جينواز باردون. ان شاء الله مع الوقت كل خطره نبارطاجي معكم وحده بمقادير مضبوطه ويكونوا بزاف ناجحين تانيك. كيما قلت لكم ان شاء الله نشارك معكم بزاف لي ريسيت. عندي بزاف لي ريسيت ولي تكنيك تاع لا جينواز وتكون ناجحه كيما نقولوا. عندي تاع لي زونترومي، عندي تاع لي طرونش، عندي تانيك تاع لي لاير كيك، تاع لي طاخ دانيفرسير. ان شاء الله مع مرور الايام ومع لي فيديو ان شاء الله اللي جاو الى حيانا ربي سبحانه نشارك معكم من داك غاتو ان شاء الله تولوا تخدموهم بيان وتنجحوا فيهم. فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا مازالني ندخل بيان هذيك لا دوزيام كونتيتي تاع لا فارين. سي امبورطون تدخلوها مليح، لازم ما تكونش كامل تبان على بها. توجور ملفه نقول لكم لا فارين تاعكم غربلوها.
سينون لو كان ما تغربلوهاش كي تقسموا لو غاتو تاعكم ولا تقسموا لا جينواز تاعكم تلقاو لي غرومو تاع لا فارين سي با بو. تفتحوا ان غاتو تلقاو هكاك الفارينه لداخل سا دون با اونفي دو مونجي. الوغ في هاد ليتاب خبوا بيان هذيك لا فارين، خدموها مليح حتى تنسجم لكم كامل مع لي زانغريديون الاخرين. الوغ هنايا جبت المول ديالي اللي راني رايحه نطيب فيه لو غاتو تاعي ولا لا جينواز. جلي بوغي هنايا دهنتو بشويه زبده باش لو غاتو تاعنا ما يلصقش. فوالا ونحطوا لاباري تاع لا جينواز في المول. بسم الله. هاد لو غاتو حيجيكم بزاف بنين، يريح بيان بالشوكولا، بنين و بريزونطابل تانيك. فوالا نحطوها كامل. الوغ هاي ليك لاباري تاعنا تاع لو غاتو بعد ما حطيتها في المول رانا رايحين ندخلوها للفوغ باش طيب. بيان سور جو بريشوفي مون فوغ ا لافونس على 170 درجه. خلو الفوغ تاعكم يسخن بيان. هاد لو جونغ ولا هاد لو ستيل تاع لي غاتو يحب سخانه باش يتنفخ لنا بيان ويطلع مليح، نتحصلوا تانيك على نتيجه مليحه. ما تحلوش عليها كامل حتى توصل 30 دقيقه. كي تجوز عليها 30 دقيقه تقدروا تفيريفيو لو غاتو تاعكم تشوفوه نشف بيان سور وبدا يطيب. تماتيك تقدروا تبيكيوه باب ان بيك ولا بان كوتو ولا بان فورشات ولا وتشوفوا اسكو لو غاتو تاعكم طاب. ندخلو للفوغ يطيب ونروحو كيف كيف باش نشوفو لا سويت تاع لا ريسيت. بعد ما حطينا لو غاتو تاعنا يطيب هنايا رانا رايحين نوجدو كيف كيف لا صوص تاع الشوكولا. هنايا عندي 100 غرام 100 غرام تاع لا كريم فريش، وهنايا عندي 100 غرام 100 غرام تاع الشوكولا. استعملت انايا شوكولا اولي، شوكولا بالحليب. نتوما استعملوا نيمبورط كال شوكولا تحبوا، تقدروا تستعملوا شوكولا نوار، تقدروا تستعملوا شوكولا اللي فيها لي زاروم على حسب لو شوا تاعكم ولو غو تاعكم. وهنايا نحتاجو تانيك زوج بايط دو بواط تاع كريم ديسير شوكو. لا بروميير دي شوز نحط هذيك لا كريم فريش ديالي تدفى. فوالا شعلولها على نار قليله برك باش ما تتحرق لكمش. فوالا هنايا لا كريم فريش ديالي راني ندفي فيها برك، ما رانيش نغلي فيها، جوست تدفالي نطفي عليها الفرن. بعد ما دفات لي هذيك لا كريم فريش ديالي هنايا راني رايحه نزيد عليها هذيك 100 غرام 100 غرام تاع الشوكولا اولي. فوالا ونخلي الشوكولا ديالي تذوب. هنايا بعد ما دابت لي هذيك الشوكولا ديالي مع لا كريم فريش هنايا راني نزيد لها في هذيك الكريم ديسير شوكو. زدت هنايا لا بروميير بواط وراني رايحه نضيف عليها هنايا لا دوزيام بواط. زيدوا الكريم ديسير ديالكم اور دو فو، يعني تكونوا فتوا لا كاسرول ديالكم من النار. ابري تزيدوا عليها هذاك الكريم ديسير، ما تزيدوش الكريم ديسير و لا كاسرول ديالكم فوق الفرن باش ما يفسد لكمش بيان سور. فوالا نخلطوا بيان كريم ديسير ديالنا مع هذيك لا كريم فريش والشوكولا اللي ذوبناهم حتى ينسجموا لنا مليح. هاد الصوص تاع الشوكولا حتجيكم بزاف بنينه، تقدروا تستعملوها في بزاف لي ريسيت ولا في بزاف لي غاتو. فوالا تجي بنينه وتقعد سايله ما تنشفش. الوغ هاي ليك هنايا لا جينواز ديالي بعد ما طابت حطيتها فوق لاغري باش تبرد لي مليح. شوفوا كيفاش جاتنا ما شاء الله عاليه مليح. فوالا كيما راكم تشوفوا فيها طيبه بيان طريه، مانيش حابه انايا هنايا نفسدها. فوالا باينه بلي طريه كيما راكم تشوفوا. شوفوا من تحت كيفاش طابت لي على لون واحد، ميم تانيك بزاف خفيفه وناجحه ما شاء الله. هاي ليك هنايا راني رايحه نبدا ندير لا جينواز ديالي الصوص تاع الشوكولا. الوغ واش درت؟ تقبتها هنايا بان بانسو. فوالا درت لها دي ترو هكذا. جيبوا بانسو ولا جيبوا ان كويير ولا المهم اي حاجه اللي تكون لا فورم تاعها بهذا الشكل. فوالا وديروا كامل في لا جينواز ديالكم هكذايا دي ترو. فوالا هكذا باش كي نديروا الصوص تاع الشوكولا في لا جينواز ديالنا رايحه تشرب لنا مليح. هكذا نتوما كي ديروا هاد لي تروسي وحطوا يدكم حتى لتحت باش لا جينواز تاعكم تجي مشربه بيان. فوالا الوغ هنايا كيما راكم تشوفوا معايا راني بديت نشرب في لا جينواز ديالي بلا صوص تاع الشوكولا اللي خدمناها كيف كيف. فوالا هاد لي ترو كامل اللي درتهم نبدا ندير لهم صوص تاع الشوكولا لداخل باش لا جينواز تاعنا تجينا بنينه وتجينا مشربه. فوالا شاك ترو ديروا له داخل لا صوص تاع الشوكولا حتجيكم بزاف بنينه وتجي مشربه من الداخل. فوالا ان توكا كي تبداو تفرغوا تبداو تشوفوا بلي لا جينواز ديالكم شربت.
تقدروا تزيدوا في هاد لي ترو كوم تقدروا تخلوهم هكذاك، سا ديبون اسكو شربت بزاف ولا لا. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا. الوغ هاي ليك لا جينواز ديالي بعد ما شربتها كامل بالصوص تاع الشوكولا. فوالا راني رايحه نخليها دو كوتي باش تشرب بيان، وبيان سور نروح نوجدوا لها لا ديكوراسيون تاعها، ماشي راح نخلوها هكذا مسكينه، سي سور كو رانا راح نديروا لها اون بيل ديكوراسيون. هنايا رانا رايحين نوجدوا كيف لا ميرينغ باش نديكوريو بها لو غاتو تاعنا. هنايا في الريسيبيون عندي دو بلون دوف، زوج بايات تاع ولاد الدجاج، لازم يكون دافي باش تطلع لي بيان لا ميرينغ تاعي. هنايا عندي حوالي 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع السكر، وهنايا عندي مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني باش تغطي لي كامل ريحه الولاد الدجاج. اول حاجه نسم هاد لو بلون دوف ديالي بلافاني، نبداو نطلعو شويه بلو باتور توجور كيما نقول لكم بروميير فيتاس، غير يطلع لنا شويه نبداو نضيفو في السكر بوتي تا بوتي. فوالا غير بشويه هكذا باش تنجح لنا لا ميرينغ ديالنا وما تجيش سايله. لا بريباراسيون تاعها بزاف سهله. فوالا شوفوا هنايا غير طلعت لي شويه وجاتني شغل اون موس، نبدا نديرها في السكر كيما قلت لكم غير بشويه باش ما تتفناش هاد لا ميرينغ ديالنا. توجور نعاودو نضربو بالباتور حتى نكملو كامل هذيك لا كونتيتي تاع السكر. نطلع لا ميرينغ ديالي ونعاود نرجع معكم. سي بون هنايا لا ميرينغ ديالي راهي واجده. كيفاش تعرفوا لا ميرينغ تاعكم بلي نجحت لكم؟ كي تكملوا كامل دير لكم هاد لو باك دو وازو. الا شفتوا في لي فوي تاعكم هاد لو باك دو وازو تاع لا ميرينغ اعرفوا بلي لا ميرينغ تاعكم ناجحه. فوالا هذا السكري الاولاني. والسكري الثاني سي بيان كي تقلبوا لو ريسيبيون ديالكم لا ميرينغ تاعكم ماشي رايحه طيح، فوالا تقعد حكمه روحها. هذه اون بروف بلي لا ميرينغ تاعكم راهي ناجحه. هنايا راني بديت ندير لا ديكوراسيون لو غاتو ديالي. هذيك لا ميرينغ درتها في اون بوش ادو جيتابل. فوالا هنايا بور لا ديكوراسيون كل وحده ديكوري كيما تحب ولا سولون لي مويان اللي عندها. المهم الحاجه تجيكم متحوفه وتجيكم تانيك ناجحه وبنينه. تحبوا ديروا دي روزاز، تحبوا ديروا دي زاز، تحبوا تانيك ما تستعملوش كامل لا بوش ادوي، ديروا غير بالمغرفه، كل وحده والامكانيات تاعها. انا راني ندير هكذايا ديكوراسيون سامبل برك دي زيكزاك. فوالا حتى نكمل نغطي كامل هاد لو غاتو تاعي. فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا معايا بعد ما كملت غلفت كامل لو غاتو ديالي بلا ميرينغ. على بالنا بلي لا ميرينغ لازم تتحمر بعد ما نوجدوها، ما لازمش نخلوها هكذايا خضرا سينو لو غو تاعها راح يكون ديزاغريابل. الوغ هنايا جبت بيستولي ديالي وراني رايحه نبدا نحمرها هكذا من فوق، نعطيها اون بيل كولور دوغي. واللي ما عندهاش هاد البيستولي هاديه تقدر تعاود تدخلها غير للفوق. فوالا تشعل شويه الفوقانيه وتخلي لا ميرينغ تاعها تتحمر ليجيرمون. وشنو لازم تعسها باسكو في السخانه دي فوا دوب. هكا نحمرها كامل، نحمروا لها لي كوتي باش تجينا بنينه هكذا. نكمل نحمر كامل لو غاتو ديالي، نكمل له اون ديكوراسيون توت سامبل، ونتلاقاو ان شاء الله نشوفوه كيف في لو بلا دو دريساج. هاوليك لو غاتو ديالنا في الشكل النهائي. فوالا بعد ما كملت له لا ديكوراسيون ديالو نتمنى ان شاء الله يعجبكم. خرج ما شاء الله هايل، ميم الريحه ديالو تشهي شهيتكم في الجنه ان شاء الله. كما شفتوا معايا كملت له ان ديكوراسيون خفيفه برك، درت له شويه لوز ايفيلي حمصته بيان سور. فوالا زدت درت له تاني كريم دو نوازيت غريي، درت له كريمه البندق المحمص راهي كاينه اللي عندها دير، اللي ما عندهاش تقدر دير تاني شوكولا اتارتيني، كل وحده ودير واش تحب. فوالا سولون لي مويان تاعها. ودرت له شويه تاني لا فاي دور، فريمون جا المنظر تاعو بزاف شباب. هنايا كوم توجور راني نقسم معاكم ان مورسو نشوفوا كيفاش جانا. فوالا فريمون شوفوا هنايا نقسم وهذيك لاصوص تاع الشوكولا راهي تخرج كيما قلت لكم ما تنشفش، يجي ما شاء الله يجي بزاف بنان. نتمنى ان شاء الله تجربوه وتشاركوني تطبيقاتكم. قسمت معكم هنايا ان مورسو كوم دابيتود نشوفوا كيفاش جانا. فريمون شوفوا جاي لداخل شغل ان فوندون او شوكولا، هذيك لاصوص تاع الشوكولا كيفاش راهي تسيل
وما نشفتش. كما قلت لكم هذيك لاصوص اللي خدمناها ما شريحه تنشف. فوالا شوفوا كيفاش جا ما شاء الله، داخل معمر بالشوكولا ماشي كامل ناشف. هذيك لا ميرينغ تاني جات خفيفه هايله. فوالا ليك لو كاتو ديالنا يجي بزاف بنين. الوغ كيما شفتوا معايا لا ريسيت تاع اليوم سهله، ما تاخذش بزاف من الوقت وثاني ما تكلفش. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها. وهنايا نكون وصلنا لافين تاع لا فيديو ديالنا. نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. الا عجبتكم لا ريسيت تاع اليوم ما تنساوش ان جيم وخلوا لي كومونتير، راني نقرا كامل لي كومونتير ديالكم. بارك الله فيكم، سي تري جونتي دو فوتر بار. فوالا الا عجبتكم لاشين ديالي وهذه اول مره تزوروها ما تنساوش ديروا ابوني باش يوصلكم كل ما هو جديد. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع ريسيت جديده. مع السلامه.